ناديت وقلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله نسعى لرضاك ونجاهد يا رب أغثنا واحفظنا من شر الحاقد والحاسد يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله أنت المتفضل بالنعم يا ربي أدعوك لترحم عبدا قد جاءك بالندم يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله فارويني إن شئت إيمانا واجعل لي نورا في دربي يعطيني في الدرب أمان يا معز يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله من خلق الأكوان وحباها خيرا وأمانا وأتى بالناس إلى الدنيا ولدين الإسلام هدانا يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا
شكور يا الله يا علي يا الله. يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله. الكون جميعا مجده وجماد الأرض وحده قد وعد الرحمن فأبشر بالجنة يا من تعبده. الله الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله. الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. الله الله يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله. الله بحق القرآن نور قلبي بالإيمان واعفو عن أخطائي يا من تصفح بالعفو عن الجاني. الله الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله. يا حق يا الله يا وكيل يا الله. الله الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله. منشئنا هو خالقنا هو عاطينا هو رازقنا ليس له في الملك شريك هو رب الناس ومالكنا. الله الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله. الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله. الله الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله. ومن الشيطان يحمينا لو نحفظه فسيحفظنا ويعلمنا ويربينا. الله الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله. الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله. الله الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله. أسرارا نكتمها ويرى ما أخفاه القلب
يسمع بالليل مناجاة ويلين لقوتي الصلب. يا الله يا ظاهر يا الله الله، يا باطن يا الله يا والي يا الله الله الله، يا متعال يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله فؤادي في الدنيا والأمل أقل من اليأس، أدعوك بدمعي ورجائي يا رب انصرني على نفسي. الله الله، يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله الله الله، يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله سعدي وشقائي، أدعوك بكل الأسماء أن تقبل مني أعمالي يا سامع بالليل ندائي. الله الله، يا نافع يا الله يا نور يا الله الله، يا هادي يا الله يا بديع يا الله الله الله، يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور. يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور. يا رحمن يا الله يا رحيم يا ملك يا الله يا قدوس يا الله السلام، جل جلاله المؤمن، جل جلاله المهيمن، جل جلاله العزيز، جل جلاله يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور. الله يسر لنا يا منشئ الأكوان يا خالق الإنسان، يا رب يا حنان لا تحرمنا الجنان. يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور
جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله، المصور جل جلاله، الغفار جل جلاله، القهار ندعوك يا رحمن يا سابق الإحسان، كفر لنا الذنوب واغفر لنا ما كان، يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور، يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، الباسط جل جلاله، الخافض جل جلاله، الرافع جل جلاله، المعز جل جلاله، يا حي يا أيها الإنسان، عليك بالقرآن فهو لنا شفاء وراحة وأمان، يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور، الله يا معز يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حكم يا الله، العدل جل جلاله، اللطيف جل جلاله، الخبير جل جلاله، الحليم جل جلاله، يا حي يا قيوم يا إن كنت في هم لا تسألن سوى الرحمن، فليس غير الله هو وحده المنان، يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور، الله يا غفور يا الله، يا شكور يا الله، يا علي يا الله، الكبير جل جلاله، الحفيظ جل جلاله، المقيت جل جلاله، الحسيب جل جلاله، يا حي يا الكون في يدي ماض بحكمته، ينعم برحمته من قال يا الله، يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور، الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور، الله يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا
الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور الله متفرد في علا ليس لنا سوى هو واحد صمد وقد عبدناه بإخلاص يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله يا وكيل يا الله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور الله يسر لنا الله يا الله أنت المجير من البلوى أنت الطبيب إذا عجز الدواء عن الشفاء يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور الله يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله يا حي يا يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور الله هو صاحب الأفضال مخب عبد قد نجاه محقق الآمال بالجود يعطي من دعاه يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور الله يسر لنا واصرف عنا الشرور يا مجيد يا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله شملت لطائفه كل الخلائق والأكوان برحمة منه يعفو ويمحو الآثام يا حي يا قيوم يا عالم بما في الصدور يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور يا يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله المتعال جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله
مبسوطتان يداك للسائلين إذا سألوا، يعطي ولا يعطى، من شاء خيرا فليدعو. يا حي يا قيوم، يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور. يا عفو يا الله، يا رؤوف يا الله، يا مقسط يا الله، يا جامع يا الله، الغني جل جلاله، المغني جل جلاله، المانع جل جلاله، الضار جل جلاله. يا حي يا قيوم، يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور واصرف عنا. كل الهموم تزول إذا اقتربت من الرحمن، فرجوه مفتقرا فهو الكريم هو المنان. يا حي يا قيوم، يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور. يا نافع يا الله، يا نور يا الله، يا هادي يا الله، يا بديع يا الله، الباقي جل جلاله، الوارث جل جلاله، الرشيد جل جلاله، الصبور جل جلاله. يا حي يا كل الهموم تزول إذا اقتربت من الرحمن، فرجوه مفتقرا فهو الكريم هو المنان. يا حي يا قيوم، يا عالم بما في الصدور، يسر لنا الأمور واصرف عنا الشرور. واصرف عنا الشرور.